أعلمكم كيف تحلوا cube 3 by 3. هو كتير سهل، بس فعلا ما بيعرف. قصدي انه صعب لينحل مع عالم، عرفتوا؟ مشان تحلوا كتير سهل يا جماعة، كتير، بس فعلا ما بيعرف يحلوا. اليوم راح اخليكم تعرفوا تحلوه وتصيروا مشهورين، يعني بتعرفوا تحلوه. فيلا خلينا نبلش، go. okay، اول خطوة ما اعرف اذا كتير بيعرفوها، انه تلاقوا هيك زاوية، اذا لقيتوها فوق نزلوها هيك. okay، لازم تروح على اليمين، شمال او تحت. هلا اذا كنت على اليمين بدكم تشوفوا اللي حدا لون، مثلا انا لونه احمر، الاحمر وين؟ ورا هون. فشو بدي اعمل؟ بدي انزلها هسه وحدة لتحت. ها بدي انا بنعمل اول شي، بدنا نبدا يعني بال plus، بنعمل هيك plus ابيض، عرفتوا؟ هيدا اول شي لازم تعرفوا تحلوه بال cube. رح يكون او عندكم هيك، رح يكون عندكم هيك مثلا، او اذا كنت لو نزلوا لفوق، نزلوا ولا تحت. اذا كنت احمر، احمر مثلا، الاحمر ورا، فكيف رح اروح؟ او ما انا هيك بدي احطها مثلا، طلع بدي احطها هيك، يكون هيك اللون الابيض هون والاحمر هون، ونطلعها بتصير تلزق هيك عشان الناس، عرفتوا؟ فانا شو بدي اعمل؟ ليكا روحها واحد اثنين، شو عنا ليك هون، بس لازم ينقلبوا. شو بتروحوها واحدة هسه يمين، okay، بعدين بتطلعوها واحدة بصير عندكم. okay، بتكون هيك ركبتوها، بعد ما تركبوها وتطلعوها بصير شو عندكم؟ خط. حلقات يمكن تخترب بس ترجعوا بزبطوها، هلا بتعرفوا كيف. okay، مثلا طلع لي تحت لون اخضر، لون اخضر وين؟ هيكو نفس الطريقة هيديك، بتروحوها قدامها بس بدها قلب، بتروحوها هسه مرة بتطلعوها كلها، بتطلعوها هيك. هلا اختربت هيديك، شو بتعملوا؟ ليك اختربت، كنت هون اختربت، خربناها، بترجعوا بتطلعوها. يعني اذا خربت ما تخافوا، بترجعوا بتطلعوها محلها. صار عنا هيك بي هول اثنين، نجرب مع بيضة هيك هيك وحدة ازرق. هلا رح جرب اعلمكم طريقة تانية اللي ما بيعرفها. هلا اذا كنت حدكم مثلا طلعوا ليك هيك وحدكم الزرقاء وهي تحت، او كنت بهالجهة مثلا، okay، هاي الزرقاء هون تقلب وحدة اثنين. بس اذا كنت تحت كمان بنعرف نفس الشي، بتقلبوها عندكم خط. اذا كنت فوق نفس الشي بتقلبوها هيك وتطلعوها. okay، صار عنا هيك، هلا باقي لنا وحدة بس، وين؟ okay، ليك ال orange وينه؟ هي هلا زاويتها orange ليك. okay، بنزلها هيك. هلا اختربت هي، كيف بترجعوا بتطلعوها؟ okay، بتروحوها هي بتروحوها هيك وطلعوا. هلا اذا اختربت هاي بتطلعوها هيك، بس عندكم plus. okay، هلا هي ما عليكم منها، يعني هيك نشيلها هيك بصير عندكم plus. okay، هلا بدنا نبلش نعمل زاوية، يعني نعمل هيك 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 هيك، كلهم ظابطين. هلا اول شي شو بدنا نعمل؟ okay، ظابطة بمحلها، هلا حتعرفوا كيف. هلا هي بدنا نحطها هون، بس طلعوا شو لازم حدا اخضر، يعني لازم تروحوا على جنب. مثلا اذا كنت هيك وهي حدا اخضر، روحوها على الاخضر، يعني بكون هيدا الجهة هيك اخضر هون اخضر. بس اذا كان غير لونه، هلا orange حده، يعني orange هيك اخضر هيك، يعني هيدا صح مكانه. تعملوا بتعملوا لي هي لازم اكتر شي هي اربع خطوات، واحد اثنين ثلاثة أربعة. okay، شوفوا كيف صار عنا، هي ركبت محلها وبعدهم ال plus ظابطين. تعالى خلينا نعمل حدا تاني الأحمر، ليكو الأحمر، أحمر وأحمر أخضر ليكو. نعمل هيك، واحد اثنين ثلاثة أربعة. صار عندكم بس باقيلكم اثنين، بنبرم على اثنين هيك. okay، هي من تحت. هلا اذا صارت معكم ما تخافوا، ترجعوا بتعملوا. بس هلا اذا كنت بالمقلوب اعملوا هيك، واحد اثنين ثلاثة أربعة. هلا هي لازم بس تنقلب، ما بتقلبوها وبتخربوا، يعني ما بتعملوا لها هيك. لحظة ما رح اقلبها. okay، ما بتعملوا، ما بتقلبوها هيك، لا بتعملوا لها هيك، بتطلعوها هيك، بتطلعوها هيك. okay okay، هلا شو بيصير معكم؟ ليك ظابطة هون. okay، لا هاي الحمراء هيك، زرقاء هيك، بنفوتها هيك ونطلعها هيك ونطلع مثل أربع خطوات. بيلنا وحدة ليكا على زاويتها مظبوطة وهي مظبوطة. نعمل واحد اثنين ثلاثة أربعة. كده شو صار عنا؟ هيك هيك أول ما دخلون هيك هيك. okay، هلا شو الخطوة اللي رح نعملها؟ هلا لازم نعمل هول الزوايا، بس هلا هول مظبوطين، بس أنا هول الزوايا المخروبين. هلا بس أنا إذا طلع لكم هاي okay orange حدة، شو لازم مثلا انتو هيك طلعت okay، لازم هيك تروحوا على الخضر، يعني يصير هيك عندكم خط okay، وتحت orange، راح يكون orange اللي حتكون او الاحمر. طلع لي orange، okay orange. شو هي الخطوة لازم كمان تعرفوها، بتروحوها على عكسها. مثلا هي هيك روحوها عكسها، بس اذا طلع لكم احمر على لونها بتعكسوها على عكسها، بتعملوا بالمقلوب بس، يعني مثلها بس بالمقلوب. هيك بتروحوها على عكسها، نزلوها هيك، تعملوها هيك، تعملوها هيك، تبرموا، تعملوا فوقها شمال يمين. okay مثل ما علمتكم ركبت محلها. هلا بدنا نبرم على الحمرا. okay ليك حمرا. هلا بتعملوا بالعكس، اطلعوا كيف، هيك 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 هيك، بترموا هيك هيك هيك، بصير عندكم كل زوايا مزبوط. هلا كمان يمكن ما تكون كل زوايا مزبوطين، بدكم تعملوا على الخطوة لحتى يزبط. هلا شو بدنا نعمل؟ هي الجهة بس هيك نبرم هيك هون مزبوطين. okay لازم تعملوا ال plus الصفرا اول شي هيك، بتروحوا هيك. اوقات رح يكون عندكم نقطة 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 نقطة، بس لا حتى في هول وهول وهول وهول، بس نقطة. اوقات رح يكون عندكم هيك مثل عندي، اوقات رح يكون عندكم شحطة صفرا، او هيك شغلة صفرا، او هيك، او رح تكون plus صفرا مزبوطة. اذا كان مزبوطة اتركوها، اذا هيك اعملوا نفس الخطوات. واذا كمان هيك، اذا كانت هيك تبرموها هيك، يعني هيك تكون الصفرا قدامكم هيك، بس انا عندي هيك. فهلا اذا كانت الصفرا هيك اعملوها هيك، اعملوها الحركة يعني تكون هيك اصفر، ما هيك هيك. okay بس اذا كان عندكم نقطة كمان اعملوها باي جهة بدكم هون هيك مثلا، واعملوا هاي الخطوة. هلا اذا كان عندكم نقطة 3 مرات بتعملوها بتزبط. اذا كان عندكم هيك مثلي مرتين بعتقد، وهيك مرة، بس انا هلا طلع لي هاي فبعملها مرتين. طلعوا شو بتعملوا؟ هاي بتبرموا هيك، okay فوق شمال تحت يمين. okay ترى بتنزلوها. okay ها طلع لي شحطة. هلا هي رح تكون اذا كانت نقطة رح بس تعملوها اول مرة بصير هيك، تاني مرة شحطة بعدين plus. هلا اذا كانت مثل هي هيك اول مرة بتعملوها، تاني مرة بطلع شحطة وال plus. okay عرفتوا؟ مثلا هلا صار عندي الخط، بمسك هيك الخط هيك، ما هيك الخط هيك، يكون هيك الشحطة، تمسكوه هيك تعملوا نفس الخطوة. يعني إذا كان عندكم نقطة بتعملوا 3 مرات هيك، مرتين وهيك مرة. okay شوفوا صار كيف عنا ال plus. هلا بي هول اللي بالنص واللي هو الجوانب. هلا اللي بالنص كتير سهلين. شو بتعملوا؟ بتروحوها مرة هيك، اثنين مزبوطين. okay هلا اوقات رح يكون عندكم مثلا هيك ما يزبطوا كلهم، اذا ما زبطوا ما بعرف كيف، بس الا ما تزبط وحده، يعني بيطلعوا انه او رح يطلع لكم وحده هيك مزبوطه وواحده هيك مزبوطه، لونين، يعني دخلتكم تبرموا تلاقوا، او رح يطلع لكم هيك شغلتين مثل بعض ظابطين، واحد اثنين نقطتين، والباقيين لا، او رح يطلع لكم كلهم مزبوطين. هلا اللي كلهم مزبوطين يتركن. okay هول النقطة نفس بعض. هلا اذا منهم مزبوطين مثلا طلع لي انا هلا نقطة ما بتزبط، واحدة ما بتزبط. okay هيك طلع لي اثنين مزبوطين، بمسك هيك وبعمل هالحركة. بس اذا طلع لكم كمان هيك بمسك هيك بيكونوا هيك وبتعملوا هالحركة. هلا لما تعملوها بتحطوا هيك مكان وعشمالكم فاضي، يعني هون فاضي وعشمالكم فاضي، ما بتعملوا مثلا هيك هون ظابط هون ظابط، لا الظابط اتركوه هون، هون منو ظابط وهون منو ظابط، يعني على يمينكم قصدي منو ظابط. okay بتعملوا هالحركة هيك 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 وتلاقوهم ظبطوا. هلا اذا ما فهمتوها كتير رجعوا عيدوا الفيديو، بس يعني ما بعرف. okay هلا باقي الزوايا، يعني هون مثلا لازم ينبرموا، طلعوا مثلا هي بتنبرم، هي لا. هلا اول شي لازم تراقبوا انه اذا بينبرموا، هي بتنبرم، طلعوا هيك بتنبرم بس ما بتبرموها، هي لا هي لا وهي لا. هلا اذا هي لقيتوا وحده بتنبرم برموا، بس اذا ما لقيتوا اعملوا الحركة هيك هيك هيك. لا عيد لكم اياها مش لانه ما بعتقد فهمتوا. هيك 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 هيك، وبعدين بتنزلوها. okay بصير عندكم اكيد وحدة يعني بتنبرم، بس طلعوا هي بتنبرم. فهلا اذا طلع لكم وحده بتنبرم او اذا كلهم بينبرموا اعملوا هيك، برموها مثل ما كنتوا هيك. خلي الشغله اللي بتنبرم قدامكم، تعملوا فوق شمال تحت يمين، فوق شمال تحت يمين، فوق شمال تحت يمين، فوق شمال تحت يمين، حتى تزبط هاي الدائرة تصير مزبوط. بعدين شو بتعملوا؟ تبرموا هاي اللي تحت مرة، تعملوا هيك بالعكس، ما بتعرفوا العكسة، هيك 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 حتى تزبط. okay بتبرموها هي مرة وهي زبطت، هاي هاي لا وهاي لا وهاي لا. بس تمسكوا بتحطوها هاي الجهة عندكم الصح، تعملوا هيك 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 وهيك، بتروحوها هيك. هلا انا زبطوا اثنين. هلا اوقات رح يصيروا ما مثلا ما هي ما رح تزبط، رح تكونوا مبرومة هيك. okay بس اذا برم تعملوا كمان فوق شمال تحت يمين، ترجعوا بتبرموا تعملوا okay okay. لا منو هلا باقي هول جهتين، هي بتنبرم وهي بتنبرم صح. بتمسكوا على هي اللي مخروبة، لازم بس تتبرم من فوق شمال تحت يمين، فوق شمال تحت يمين. زبطت. هلا بنبرم التاني، هلا التاني كمان بدها برم، فبنرجع بنعمل العكسة، هيك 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 هيك، بس تبرموا وحدة تنحل. okay هلا اذا بدكم تعملوها بسرعة حاولوا يعني خليكم عم تتدربوا عليها بتصير بتنحل. فهيك كان مقطع اليوم، ما تنسوا like وتشتركوا بالقناة، ويلا سلام.